السلام عليكم ورحمة الله. نحن اليوم ذاهبون إلى أي؟ لا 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 لا، شي essuie-glace. شنو طرا عليه؟ كنت تنصاوب essuie-glace للقدام، ساعة بقى اللور حتى هو. يا ربي حبس، ماشي ما حبسش، غيكررت لي الزجاجة باش ما كاينش الماء اللور. مغامرات. غادي خصني نمشي نحط شي حاجة في البوسطه. وسبحان الله، يلاه عرفتي، يلاه كنت سجلت واحد الفيديو، ما كنتش كاع مبلاني غادي نسجلها لا والو. كنت جالس غادي نبدا الخدمة في العشية وطرات شي حاجة. المهم فيديو شوف ال contexte. و يلاه ساليت ديك الفيديو وجلست باش نبدا الخدمة بصح واحد 20 دقيقة موراها ولا 25 دقيقة موراها، وهي دير ليا في راسي train خصني نمشي كاين شي حاجة. المهم واحد ال package، واحد شي سلعه خاصني نمشي نصيفطها في البوسطه قبل ما يسدو، حيت ما كاين لا coursier لا والو اليوم. وهي دير لي في راسي ال train، قلت خصني مازال نخرج اليوم. وقلت عرفتي شنو، ديك l'énergie ديال ديك الفيديو اللي قبل نجرب معايا ان شاء الله énergie positive. ديك l'énergie اللي قبل نجرب معايا ونجيبها، نمشيو للبوسطه. فماشي نمشي للبوسطه mais UPS. وهذه هي، ما كتمشي غير فين ما مشاك الله، علاش ما كاين زعما شي وسيلة اخرى باش تفورسي ال order ديال الامور. حيت بزاف د المرات في الحياة كيصحاب لنا عندنا ال contrôle على ال timing. هو راه عندك ال contrôle على ال résultat، عندك ال contrôle على ال input، هذاك الشيء اللي كتحط. donc عندك ال contrôle على ال input، عندك ال contrôle ديال ال output، ولكن ما عندكش ال contrôle ديال ال timing. ال timing هذاك هو في يد الله، زعما ما الا بغى شي حاجة خاصك تتعلم تنافيغي، ماشي تنافيغي الحياة. je pense هذه هي القضية اللي الناس كي ولا فاهم، ماشي الناس كي تيتعكسوا فيها، ولكن هذه ال perspective اللي يمكن عندي شوية مختلفة على الناس. ديال انت كتكتب l'histoire ديالك، انت راك غادي كتكتب l'histoire ديالك، OK. ولكن في هذيك l'histoire اللي انت كتكتب ما عندكش ال contrôle على شكون هما les caractères، وما عندكش contrôle على شكون هما، شنو هو ال timing. التسجيل في الطوموبيل مازال شوية ماشي amateur، هادشي ماشي مشكل. واحد مول الخضرة واحد الدار مسكين عنده كروسة، هو مرشو نهار هو نهار هي تيحطو كروسة كيترزقوا الله، تيبيعوا الفواكه. صحاب لكم في ميريكان ما كاينش هادشي partout، ما كاين l'humanité، فين ما كاين الانسان كاين ال commerce، فين ما كاين ال commerce كاين طبقات ديال ال commerce. donc contrôle ديال الواحد، c'est عندك contrôle على l'espace، l'espace كيفاش بغيتي تورينتيه، l'espace كيفاش بغيتي تمودليه. donc l'espace هي بحال l'histoire ديالك، l'histoire ديالك. اللي كتفولدا، اللي كتبروجيتا على واحد l'espace فين انت ساكن. مثلا كنتي انت في المغرب، راك l'espace ديال l'histoire ديالك اللي طاري في المغرب. الا كنتي في ميريكان، l'espace ديال l'histoire ديالك اللي طاري راه في ميريكان. Donc خاصك ترجع في دماغك وتقول علاش هاد l'espace ديال l'histoire ديالي اللي انا فيها دابا، علاش طاري في هاد البلاصه، علاش ما طاريش في بلاصة اخرى؟ وكتلقى بان راه ماشي l'espace اللي طاري. الناس يكلاكسوني ولا اوف الروينه. اش هذيك تسمى ال rush hour، هذا هو الساعة ديال الزحام. بنادم خارج من مدرسه، من خدمه. ايوا نديرو هاد اللعيبة هادي. Donc ما عندكش ال contrôle على l'espace. او عندي واحد l'appel خصني نجاوب. عودنا وقدام هاد UPS اللي كنجي ليه، كاين هاد قارئة الفنجان. هذه سميتها ما اسمها palm reader. ها المهم عجب. حديث واحد اخر هذاك، حتى لشي نهار نكون مسالي راسي، ما عندي ما كاين علاش يتهضر، يكون العالم مريلاكسي، ونهضروا على هذه القضية هذه ديال قارئة الفنجان، حيت vraiment bizarre. OK، غادي ندير unmapper، غير نمشي سميتو بيركلي، South Berkeley Produce Market. هاد South Berkeley Produce and Meat Market، جزار حلال في بيركلي اللي عنده احسن اللحومات اللي يمكن تفكر فيهم والخضروات. كندير ليه الفضيحة دابا، كندير ليه الاشهار، ولكن حيت عاش الا ما دخلش ال business ما غاديش يكبر المحل، ولا ما كبرش المحل ال business ما غاديش يكبر، ولا ما كبرش ال business ما غاديش يبقى. غادي اش كيسمى هذاك ال business ما غاديش يبقى. نشوفوا الخريطة فين غندور. OK، 55 Street. سمحوا لنا، السوقان هنايا شي مرات. OK، aucune idée واش هذه هي الطريق الصحيحة ولا لا، ولكن encore une fois مغامرات. جايبين معنا الاصدقاء والاحباب ونتساراو هنايا. كنهضر على ال business اللي ما كيكبرش ما كيبقاش. ما عرفتش واش القضية هذه واش global، زعما une base ديال le monde capitaliste، ديال ديما خاصك تكبر، خاصك ديما l'expansion، خاصك ديما تكبر، ديما les ressources زايدين، خاصك ديما هذا، sinon ما كتش tu pas survivre، ما يمكنش تبقى عايش. Donc ça explique المصاعب ديال الكون كاملين، الحروب وهذا، حيت كاين واحد ال système اللي الواحد ما يبقاش يمكن له ولا تيحس بان ما يمكن يبقى عايش. C'est juste l'illusion ديال بانه مخنوق، راه ما مخنوقش، راه عنده الخيرات كاملين. Et donc في هذا le système هذا، ال business اللي باش خصو يبقى خصو يكبر، حيت الا ما كبرش les charges، l'inflation، كلشي، الضريبه، كلشي غادي كيتزاد. Donc داك ال business الا ما كبرش مسكين ما كيبقاش. الا يعني شي سناك ولا شي restaurant ولا شي حاجة كان عزيز عليك وسد، هذه هي la raison. فهمت؟ كما ما لقاوش. كيفاش يكبروا، واش ما كانش la demande ولا. المهم ما عليناش. Donc هضرنا على donc المغزى هنايا، الا عز عليك شي ماركة locale ولا شي business ولا شي حاجة وبغيتي يبقى، الحاجة اللي خاصك دير هي تسيبورتيه. Et donc ملي بحال دابا كنجي لهنا، خصني نشوف كيفاش نفوطي بالفلوس ديالي، فهمتي؟ ما حيت الفلوس ديالك هما الحاجة الوحيدة اللي كتكومونيكي بهم مع ال système ديال l'organisation ديال الدولة ولا ديال l'économie. Donc باش ال vote ديالي انا خاصني soit غادي نقول غنمشي لل supermarché نحط فلوسي تما، نشري اللحم ولا هذا، زعما peu importe واش حلال ولا ماشي حلال، الله ديك الساعة تقول تسمي الله والله يسامح، ولا تقول okay غادي نشوف كيفاش نفوطي بالفلوس ديالي شي واحد من ال communauté. و bien sûr كلشي هنايا متهجر في الغربه، خصك تقلب على communauté ديالك، sinon راه تولي شالف، فهمتي؟ Donc ملي تقلب على ال communauté ديالك خصك تلقى شنو هو l'approximatif ديالك. L'approximatif ديالي انا هو الجزار هذا، صديقي جزائري من قبائل، عندهم زعما واحد المحل، تبارك الله تبارك الله، الله يكمل عليهم. Donc خصك دوك الفلوس اللي غادي نمشي نحطهم عند شي جزار اخر ولا شي supermarché ولا هذا، خاصني نمشي نحطهم عند هذاك الجزار اللي حدايا، اللي عارف بان الا عاونتو هذوك الناس كاملين اللي يمكن لي نقول بانهم قريبين ليا، يمكن لهم يكون عندهم حياة افضل، حيت هذاك الجزار الا كبر المحل وهذا وهذا غتولي déjà demande على اللحم حلال. الا كانش demande على اللحم حلال، restaurants حتى هما غيوليو يسيرفيو اللحم حلال. بنادم غيبقى يشوف علاش حلال هذا، غيشوفوا بان راه الذبيحة راه ماشي بحال بحال. او خصنا نهضروا على الذبيحه، او الذبيحة ها هادشي راه ما كاينش الذبيحه، زعما راه كيفاش راه تيقتلوا الحيوانات، زعما راه ما كاينش l'humanité ولا هذا. داكشي علاش. المهم هذه بلا ما سير قلب في يوتيوب، شوف داكشي كيفاش كيدار، بلا ما نهضروا عليه. داكشي c'est gore، زعما راه ما يمكنش تخايلوا. وديك الساعة كتقول داك اللحم اللي غتاكل شي بحال هكاك، شنو هي اش هاد l'énergie هادي اللي كتدخل انت بالذات ديالك؟ Donc c'est juste خصك تفكر في stop اخونا stop. Donc خصك تشوف l'énergie اللي انت باغي تدخل في الذات ديالك كي بغيتيها تكون، واش بغيتي تكون énergie positive ديال الحيوانات اللي تذبحوا بطريقة اليفه هذا، ولا بغيتي تكون حيوانات اللي تورتورا ودكسوهم وعرفتي تكوندونسا وكاين الاف في زريبه وحده. المهم et donc القضية ديال ال vote الفلوس ديالك زعما ما عندهاش علاقة بمقاطعه. ملي كتحط فلوس ديالك في شي بلاصة ماشي كتقول ما غاديش نديرها في بلاصة اخرى، ماشي pas nécessairement. خاصك تحطها غير باش تكون intentionné، تعرف بان هذاك ال service اللي كتخلصو لواحد ولا هذا راه غادي لشي حاجة اللي alignée قريبه لك نتايا. انا encore une fois ما كنقولش هادشي باش نشجع شي واحد يمشي لهذا ولا هذا، لا، mais ça dépend على نتايا شكون نتايا وشنو بغيتي la communauté اللي تبناها. Et donc ملي كتشوف في العالم، كدور à droite à gauche، تلقى les communautés اللي عندهم prospérité في العالم تيفكروا بالطريقة هذه، تيفكروا بالطريقة ديال كيفاش نعاون خويا وبن عمي وولدو وهذا، alors que حنا عندنا ديك العقلية l'inverse، العقلية ديال اللي خلانا المستعمر، الله يسمح لهم، هو خاصك نضربو ال demi-tour. سبحان الله، هو الجزار مورايا بطونوبيلتو، انا كان مورايا. خصني نسالي هاد ال sujet هذا. ما حدنيش نقلب على ال parking وكنهضر ونسالي بهذا ال sujet ونرجع للقضية ديال الوقت و l'espace ونسدو باش نمشي نتقدى ونمشي نطيب ماكله وناكل. Donc كتشوف les communautés اللي عندهم prospérité بزاف في العالم، c'est des communautés اللي متشبتين بعضياتهم. C'est pas juste داك l'esprit familial ديال خص كلشي يتعاون، mais نعطيك واحد ال métaphore ديال تخيل في الغابه كاين شجر، وداك الشجر راه ماشي كي ça existe indépendamment. الشجر اللي كي exister indépendamment، غنوريك واحد l'exemple. مثلا هاد الشجرة اللي غارسين هنايا، هاد الشجرة اللي غارسين هنايا في الطريق، هذاك الشجر existe indépendamment، ولكن واخا هكاك راه ماشي indépendant. ولكن ارجعوا، الشجر existe indépendamment، ما حداش الغابه، ما حداش القبيلة ديالو. Et donc هذيك الشجرة اللي ما حداهاش القبيلة ديالها، شنو كطرا une fois كيجي الجفاف؟ الجذوره ديالها كيوكحوا وما كتلقاش منين تجيب الماء. تقول لي OK، après ما هو المغزى من هذا؟ المغزى من هذا هو الشجر اللي كتلقاه في الغابه، اي غابه، الشجر كي exister في écosystème، كي exister في واحد l'environnement، ماشي غير كل شجرة بوحدها، mais لتحت ديال الشجرة واحد ال network، واحد شنو ال network؟ كيعجبني باش فين ما كان فريزي تلقى الكلمة كاتبه هنايا. كاين واحد ال network اللي جامع الشجر كامل، واحد ال réseau جامع الشجر كامل لتحت، باش داك الشجر ما كيبقاش بوحدو. Donc les nutriments والماء و l'humidité كلشي كتلقاه partagé لتحت. انت c'est invisible، انت ما عندك حتى دراية بهاد القضية هادي. علاش؟ حيت داك الشجر انت كتشوف غير الفوق، كتشوف غير la partie matérielle ديال la chose. ما كتفكرش بان راه y a tout un système de communication اللي لتحت، كاين toute une conscience في ديك الغابة وفي كل شجره. وكتبقى كتشوف. كاين واحد الكتاب اللي ندير ليه l'image ديالو هنا الا بغيتي تقراه، كيهضر على هذا ال sujet هذا بتعمق ديال la nature ديال les communautés ديال الشجر في الغابات، وعلاش الشجر كي survivre اكثر في الغابات، وعلاش وشنو هو ال système de communication بيناتهم. اي وكتلقى بخلاصه القول هو ال miroir ما بين ال civilisation ديالنا وبين la nature، هو بانه كاين، الا جيت تشوف l'humanité كاملة كتلقى بان بحال غابات، غير هما ديك الغابات في وسط منهم كاين des microclimats، ولا les familles ولا les villes ولا هذا، وهذاك ال microclimat كتلقاه قريب لك لواحد الدرجة اللي ما يمكنش تصور. ما يمكنش. ماشي شي واحد اللي كنهضر معاه دابا على شي حاجة عندها علاقة بسلا مدينة قديمة ولا باب معلقه ولا سيدي موسى ولا، غتلقى واحد ال contexte ديال العالم اللي كت partager انت هو اللي le reste ديال l'humanité ما عنده عليه حتى علم، حتى درايه. اي ال bridge ما بين هاد جوج الافكار هو اللغة وال communication ما بين باش كتهبط الامور كاملة الجدر ديالها، كتلقى بان في هاد les systèmes كاملين كاين واحد l'échange ديال l'information، واحد l'échange ديال l'information ما بين les communautés ديالنا، ما بين البلدان وال civilisations، هذا similaire ديال la nature. Donc مثلا هاد ال série كامل، هادشي كامل، هاد الفيديوهات كاملين اللي كندير بالدارجه، و بالدارجة حيت سيف ذو حدين. الا قلتي شي حاجة بالدارجه، مثلا قلت تكشبيله، الا كتفهم الدارجة راه غادي. خبر في راسك. Mais الى système d'information ولا هذاك قلتي تيكشبيله، y a une forte probabilité ما غاديش يفهم. Donc بحال créer شي واحد ال contexte ديالك، واحد ال langage secret ديال ها بيناتنا، غادي نهضروا، غنقول شي حوايج وغادي نتناقشوا هذا، ولكن داكشي اللي الفوق، داكشي اللي كيبان الفوق هو اللي غادي يبان للبنادم. ما كيبانش، ما كاينش لاش تبين داكشي الداخل كيفاش خدام. Et القوات العظمى في العالم fonctionnent comme ça، عندهم des langages بيناتهم اللي مثلا غتقول لي في ميريكان l'anglais، oui l'anglais، mais كاين هاد langage واحد اخر، واحد langage واحد اخر ديال خاصك تكون في واحد ال contexte ديال société américaine باش عاد تفهم الرموز وشنو كيعني. ولا عودنا شي اصدقاء قالوا لي اليوم كندير الروتين اليومي، الروتين اليومي قرعه. عرفتي القرعة ديالاش؟ عرفتي القرعة ديالاش؟ commenter لتحت. القرعة كاين، bien sûr كاين اللحوم. Donc نرجعوا للنقطة الأولى اللي هضرت عليها قبيلة ديال في الحياة عندك l'espace، عندك ال temps، الوقت. Donc l'espace هو ملي كتشوف راسك دابا وكتقول فين كنت، شنو l'histoire ديالك، فين كدير ولا واش l'histoire ديالك في كما قلنا بحال دابا في كاليفورنيا في البلاصة هذه، ولا l'histoire ديالك كدير ولا في فرنسا ولا في المغرب ولا في الجابون ولا فين ما كنتي نتايا، l'histoire ديالك كدير ولا في شي بلاصه. Donc ملي كدور كتشوف فين كنت، كتقول بان ديك l'histoire اللي انت راك فيها شكون اللي كتبها؟ Sauf que هذا السؤال هذا je pense ماشي سؤال صحيح، حيت هذيك بحال اللي هضرنا عليه قبل ديال عندك deux extrêmes، عندك soit option A soit option B. Donc c'est واش الحياه، واش الانسان مسير ولا مخير ولا هذا، c'est deux extrêmes ديال la question. Donc خاصك تشوف شنو هي l'option C، و je pense يمكن كل واحد يكون عنده l'option C ديالو. انا نشارككم معايا l'option C ديالي. L'option C ديالي هي سيدي كنقول بان عندك انت خاص يمكن لك designer l'environnement. تخايل الحياة ديالك، شنو هما les couleurs اللي بغيتي، شنو هما الطبيعة اللي بغيتي، شنو هو كاع اي حاجه، زعما خصك تكون spécifique، le plus spécifique le mieux. كل ما كنتي spécifique كل ما افضل. Donc خاصك تشوف شنو فين هذيك l'histoire فين كدير ولا هذاك هو ال contexte. Donc une fois كتشوف ولا كت fixer ديك l'image ديال l'histoire ديالك فين كدير ولا، كتولي كتلعب بالمعيار ديال الوقت. المعيار ديال الوقت هو مثلا عندك شي هدف بغيتي توصل ليه وكتحط واحد الوقت لهذاك الهدف، وشي مرات كتوصل ليه وشي مرات ما كتوصل ليهش، وكتبقى تمرضن، كتقول علاش كتوصل شي مرات كنوصل ليه، شي مرات ما كنوصل ليهش، علاش هذا، علاش هذا. Et واحد المسالة اللي يمكن تشوفها هو بانه داك الهدف اللي كتحطو ملي ما كتوصل ليش راه ماشي ما وصلتي ليش، غير ما كنتيش واجد. تسمى probablement الخبرة ديالي ملي تحط شي حاجة ما كتوصلهاش راه ماشي دابا، زعما ماشي ربي تيقول لك لا، ماشي دابا. غير انت الا سمعتي لا كتحطم والايمان ديالك كيولي كيضعف وكتبقى كتوسوس وهذا، والشيطان كيدخل وصافي. Une fois كيدخل الشيطان كتولي كتدخل في ال tourbillon، تدخل في الدوامه، وما بغيتيكش تدخل في الدوامه، حيت دخلتي في الدوامة jamais يخرجك. الا دخلتي في الدوامة خاصك تتعلم كيفاش ت naviguer الدوامة باش تخرج. فسلا الا كنتي كتعوم شي في التسعينات ولا الا كنتي كتعوم فسلا خاصك دوز لا بدا من stage ديال تعوم في المون. تعوم في المون علاش؟ المون هو اصعب بلاصة يمكن تعوم فيها، حيت الا دخلتي تعوم في المون كتدخل يمكن ما تخرجش. والله يرحم كاع هذوك اللي دخلوا وما خرجوش. الله يرحمهم في هذا النهار هذا ويسهل عليهم ويغفر لهم. ولكن راه ال moon راه بحال واحد ال passage، c'est un acte de passage من الصبيانيه، الطفوليه، لل adulthood، تولي راجل. خصك تعوم في ال moon، الا ما عمتيش في ال moon كتدوز حياتك بالرعب. المشكل هو حنا يمكن في سلا بوسينا هذه القضية ديال ال moon في l'extrême، donc tellement بنادم كيعوم في ال moon تيولي fearless، ما كيبقاش كيخاف. une fois ما كيبقاش كيخاف مرة واحده، صافي، تيحسب راسو بانه راه انسان immortel، ما يمكنلوش يبقى يموت، وكيبقى كيولي تيدير التهور، والحياة ديالو كاملة يمكن تدور على داك القضية البسيطة ديال ال moon. donc الانسان كيولي كاين، الا عندك Netflix تفرج في واحد ال show سميتو Playground. Playground كيهضر على اللاعب في l'histoire ديال l'humanité، وكيفاش اللاعب ديال génération ديال tribune وهذا كيفاش تيفورمي ال communauté. وهذاك اللاعب هو باش الطفل تيدوز من transition ديال صبي لل adulte. différentes cultures عندهم différentes façons. نرجعوا للوقت. donc ملي كتحط un objectif، تيقول لك سي ربي، تيقول لك لا، ماشي دابا. انت كتسمع لا وكتحطم وما كتبقاش تسمع كاع، وصافي كتنسى وكتشديك الدوامه. alors que الحاجة اللي خص développer هو الواحد خصو يتقبل اللكمات. ملي ضربك بونيه، ماشي تحني راسك وصافي تخبى وما تبقاش تمشي تما، كيضربوني، ضربوني بونيه. لا، يضربوك بونيه، خصك تتعلم كيفاش تيفيتي ديك البونيه وكيفاش تكونترولي راسك باش دوجيها، وكيفاش تعاود داك ال pouvoir اللي جاية به ديك البونيه، تعاود. خونا الجي، فين السيد جاي؟ Donc ديك l'esprit ديال مثلا l'aïkido، l'esprit ديال l'aïkido، الوالد ديالي الله يذكرو بخير كيعطي به المثل بزاف القضية هذه ديال l'aïkido. مهم لانه هو الحاجة الوحيدة اللي كتعلمك كيفاش ماشي تكونترولي الحياه، ولكن تعلمك كيفاش تنافيغي في الحياه، كيفاش تمشي من مرحلة لمرحله. Donc الكاميرا سخنات حيت كاين الصهد، وما بغيتش نطلق la clim حيت بغيت نيفيتي طرا شي مشكل في ال batterie. Donc ولا قلنا بان ال contrôle ولا l'histoire ديالك، la narrative، كطرا في واحد البلاصه، OK، كطرا في واحد البلاد ولا في واحد المدينه، في واحد الدار ولا هذا اللي انت certainement تخيلتيها، ولكن tu as pas le contrôle ديال وقتاش l'histoire كديرولا وكيفاش. donc ال tempo هو الحاجة ديال اللي يمكن في نظري هو اهم حاجة الواحد يمكن له يديفلوبي في الحياه، حيت ما يمكنش تكونترولي les événements. والواحد ملي تيبقى شي ملي كيسحاب راسو ما كيمكنلوش يكونترولي les événements، تيترخا وكيسحاب له بان راه ما كاينش، ما عندوش حتى قوله، alors que التفكير اللي ماشي صحي كيضر في القلب وكيضر في المعده، حيت ملي كيسحاب راسك بانك ما عندكش ال pouvoir ديال ال changement، pouvoir باش دير داكشي اللي بغيتي، كتولي نباركيو هنايا بالزربه بالزربه بالزربه، حيت عندنا 20 دقيقه. غتعذروني حيت الميكرو طفى. كاين الا كان l'audio ما مزيانش غادي نعاودو شي، يمكن. يمكن نعاودو، يمكن ما نعاودوش، ما نعرف. donc ماذا قلت؟ كنت كنهضر على l'espace وعلى الوقت. قلت بان الواحد يمكن له يكونترولي l'espace. l'espace هو l'espace ديال ال probabilité، حيت ملي كنهضروا على l'espace، l'espace واحد ال métaphore ديال شنو يمكن يطرا في الحياة ديالك. donc وهذاك l'espace اللي كتلقى راسك فيه، c'est juste على قد الاحلام ديالك. زعما راه حيت وملي تنقول الاحلام، ماشي الواحد زعما خاصو يحلم ولا هذا، خص تبروجطا. ملي كتبروجطا l'espace ديال ال potentiel، ال probabilité اللي يمكن لهم يطراو. شوف وين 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 وين، ياك ما كاين شي جاني على شي واحد ولا ambulance؟ لا، ambulance هادي، الله يحن عليهم مساكن. Donc هذاك l'espace ديال ال probabilité اللي كتبروجيتي فيه راسك، مخلط بالوقت ديال وقتاش هذوك les probabilités تيبانو. donc مثلا الا درتي شي هدف كما قلنا قبيلة ما وصلتي ليهش وكتلاشي، الحاجة اللي healthy اللي يمكن لك ديرها اللي احسن هي في عوض ما تلاشي، عاود جرب هذاك الهدف واحد اخر، ماشي juste موراه ولكن خليه واحد شويه. وبهذاك l'espace ديال ال tampon خاصك temporiser. الا كنتي الموسيقى، خاصك تشوف الايقاع، شنو الايقاع ديال الحياة ديالك، واش 3/4 ولا 4/4 ولا 2/4 ولا 5/8 ولا 6/13 ولا. خاصك تشوف الايقاع ديال الحياة ديالك. الا ما عرفتيش الايقاع ديال الحياة ديالك، صعيب باش تنافيغي في l'espace ديال الوقت. وهذاك l'espace ديال الوقت اهم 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 من ولا ال dimension ديال الوقت اهم من ال dimension ديال l'espace، حيت l'espace راه بحال قلتي غير الزواق، ما فيهش بزاف الفائده. l'espace اللي مثلا شي واحد بحالي كيجي الميريكان، كيجي على ود l'espace، كيجي على ود ال potentiel ديال شي ديكور جديد، شي حاجة جديده، شوف des immeubles جداد، طرقان في شكل اخر. هذا c'est الدماغ ديالك كيبغي ديك الحس ديال شي راه جديد، راه شوفني، كيبغي ديك ال novelty اللي هضرت عليها في فيديو اخرى ديال بحال غدير اول ماشي فيديو اخرى، فيديو ديال قبيلة اللي صاوبت قبيلة قبل ما نخرج. بحال غدير اول مرة غدير هذيك الحاجه. donc ملي كتكون تتهاجر شي بلاد جديده، كتولي عندك ديك النظرة جديدة ديال واو، هادشي جديد. ملي كتسافر كتكون هذيك جديد، ولكن كترجع للقديم. ولكن ملي كتهاجر كتولي عايش في ديك الجدوديه، حتى لواحد النهار كتفيق وكتلقى بان الجدوديه راه ماشي هي اللي علاش كنتي كتقلب، mais كنتي كتقلب على ال rythme، ايقاع واحد اخر، وما عرفتيش كيفاش تكري داك الايقاع في ديك البلاصة اللي انت فيها، ومشيتي تقلب بلاصة اخرى ديال الايقاع. بحال كتكون خدام شي خدمة ما بقاش عاجباك ولا هذا، خاصك تقلب على شي خدمة اللي alignée مع الايقاع ديالك في الحياه. Sinon الا ما درتيش هكا كتولي هز هز في قلبك بزاف، كتبقى هز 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 حتى واحد النهار صافي كتطلاشي، وما مزيانش باش تطلاشي. هذيك هي la dépression، هذيك هو المشاكل، هذيك هو الواحد كيتجبد في spirale. donc الواحد خاصو يلقى كيفاش éviter هاد القضية ديال naviguer في الوقت. donc الى حاجة وحده في هاد الهضرة كامله، باش تعقل على حاجة وحده ولا جوج حوايج: ال navigation في الحياه، يمكن لك تنافيغي في l'espace ويمكن لك تنافيغي في le temps. وإلا نافيغيتي في l'espace، خاصك تعقل بان داك l'espace راه ماشي c'est pas juste l'espace ديال physique، mais l'espace. قلت لي قبيله espace ديال les probabilités، ديال les possibilités اللي يمكن لهم يكونوا في ال futur. Et الوقت، donc هذيك ال premier axe، ال deuxième axe هو الوقت، وقتاش هذوك les probabilités كيطيحوا. والناس كيحبسوا، كيتخنقوا باش كيلقاو بانهم هذوك les probabilités ما يمكن ما كيجيبوهمش بالزربه، ما كيجيبوهمش ملي باغيين. Donc خص تتعلم واحد الحاجة اللي تعلمت بعد شقاق وشقاق وشقاق ومعاناه، دوك les expériences اللي دوزت. ما عندك لاش دوز des expériences، des expérimentations اللي كتوصل في الاخر كتلقى بان هادشي كامل، كما بدينا الفيديو تيقول لك ما تمشي غير فين مشيك الله. Mais c'est pas تمشي، ملي كتمشى c'est كتمشى في la dimension ديال l'espace وكتمشى في la dimension ديال le temps. Donc في هاد المقولة ديال كتمشي غير فين مشاك الله، خص تفكر بان كاين la dimension ديال le temps اللي اهم بكثير من la dimension ديال l'espace، اهم حيت هي اللي ميمكنلاش نكونتروليو، هي اللي كتسمي الله وصافي، ما مدبر وحاكم. اما جاتش كتحمد الله على ال progrès اللي درتي وكتحاول ترجع وتفكر شنو هما الحوايج اللي ما كانوش عندك باش ما درتيش داكشي اللي خاصك دير ولا هذا. Une fois كديرها صافي، كتشوف بان الحوايج سبحان الله كيوليو كيتسهلوا راسهم. Une fois كتلقى ماشي حيت ما مسوقش، كتلقى حيت عندك واحد الايمان، واحد ال pouvoir اللي كبر منك، اللي نتايا ما يمكنلكش تتحكم فيه et ما عارف عليه نتايا حتى حاجة من غير انه هو behind، ايش كيسمى، behind everything، هو انه قبل كل شيء وبعد كل شيء. وكاين الاحد الواحد الاحد هو اللي قبل كل شيء وبعد كل شيء. خاصك تفوض ليه الامر ديال الوقت et كيولي الوقت suspendu صافي. الله يجعل البركه، بركة بركة من الهضره.